المغرب واعر علينا. سمع شنو كيقول الاعلام الجزائري مرة اخرى. هادشي راه غير البارح. اسمع اسمع. من يتحكمون في صياغة الخبر، من يختطفون صياغة الخبر لصالح جهات معينه، ودفعت لهم ثمن، وبعضهم كشف وطرد والبعض ينتظر، يعني سيكشف يوما ما. لا، والامر لما احكي طبعا باش نحكوا عن المخزن، يعني المغرب. لا، هو هذيك شيء مفروغ. أيوة، حتى يكون مفروغ واضح منه منتظر، يعني المسألة. ما يفاجئناش لما الاعلام المغربي يتحدث بهذه الطريقه. هذا امر بالمناسبة هم هللوا وباركوا وما زالوا حتى الآن يشككون في إيمان خليف، ولكن الإعلام المغربي يعني منذ متى كنا نعتبره ولا نعده ولا بالفعل. يعني ليس لا، ولكن فرنسا بالعربي منذ فترة. فرنسا بالعربي، رويترز بالعربي، الحدث العربي. دابا تخيل معايا على حسب هادشي هذا اللي كيقول الاعلام الجزائري، كيهضر على القضية ديال الملاكمة الجزائرية ايمان خليف اللي دات الميداليه الذهبية. قال لك اسيدي بان المغرب هو اللي كيأثر على الاعلام العالمي. وتخيل معايا، شوف القوة ديال المغرب.